بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم، وبعد. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم زي ما احنا شايفين كده معانا طائر جميل عملناه، وحبانا نشارك معاكم الفكرة. زي ما احنا شايفين كنا عاملين الأول في البداية من فترة. أول حاجة كان الأول جايبين ورق الألومنيا زي ما احنا نشوف كده من تحت. لو نلاحظ هنا هو حاطين عليه مادة زي غرة، لو في جبس مثلا تقدر تسحب بيه، أو أي مادة تبع الأبواب زي ما احنا شايفين. لفناه كده على هيئة طائر، لسه طبعا ما كملش. إن شاء الله نعمل بيه فكرة جميلة جدا راح تعجبكم، بس احنا بنحاول نظبط المنظر بتاعه الجمالي. احنا شايفين كده. ان شاء الله راح نعمله على نافورة ونثبته. اما حبايبنا الجزء اللي هو من تحت ده كنت شارحه في فيديو سابق. ده نظام فلين، لسه برضك هياخد لون. ده فلين عادي زي ما احنا شايفين اهو. والمادة اللي هي تبع الأبواب زي الغيرة كده، يعني مادة كلينة فبتمسك بتلزق فيه. ثبتناه على هنا على أساس إن هو واقف على حائط مثلا طائر. طبعا الفلين كان زي كده متساوي. معانا تابعوا. جبنا ماكينة اللحام اللي بتلحم الأدوات الكهربائية، القصدير وهي سخنة، وجينا عملنا التقسيمة ديت على أساس يدي المنظر الجمالي معانا ويطلع على رسمة حائط. طبعا لما ياخد لون أو نعمله بالأسمنت هيبين حائط، مش هيبين فلين خالص زي ما احنا شايفين. شوف الشغل لسه ما خلصش، بس احنا بنحاول نثبته. ومعانا كمان اي ريش عندك مثلا تبع طيور، دجاج اي شيء، ممكن برضو بدل ما يترمي نحاول نستفاد منه زي كده. زي ما احنا شايفين كده، هذا الريش اللي هو بدل ما نرميه ممكن نستفاد منه، نستغل انه هو ينفع. جبنا طبعا الشمع، حاولنا نلزقه بحيث نثبته. لسه طبعا الشغل مخلصش برضو، تابعوا. زي ما احنا شايفين ابتدى يظهر معانا، لسه طبعا مخلصش برضه.
زي ما احنا شايفين حبايبنا، وفي لسه بعض الحاجات لسه ما اتظبطتش، يعني زي هنا الديل من ورا لسه ان شاء الله نظبطه. بس طبعا زي ما قلنا اي حاجة عندك في المنزل ممكن تستفاد منها، يعني ده ريش تبع الطيور بدل ما يترمي ممكن نطلع منه منظر حلو ما شاء الله زي ما احنا شايفين. طبعا حبايبنا ان شاء الله هنظبط على النافورة هنا مكان البراد دوت، وندي لون تاني هنا للفلين بحيث يطلع الفلين مش باين ويكون على هيئة حائط. تابعوا معنا الفيديو القادم ان شاء الله. طبعا انا بصور بالتليفون ماسك بيد واحدة مش متحكم في زي ما احنا شايفين حاجات متوفرة في البيت. احنا حاليا يعتبر نص الشغل، بس اللي يتابع الفيديو القادم ان شاء الله يستمتع اكتر بالمشاهدة. اهم شيء عندنا حبايبنا لا تنسوا اللايك عشان يرفع الفيديو، وبارك الله فيكم. طبعا الطائر ده زي ما احنا شايفين حبايبنا ان شاء الله راح نعمله هنا في النافورة، ونظبط الشغل. وديت كانت حاجات متوفرة طبعا كل بيت. اي ريش طبعا ريش طبيعي بدل ما يترمي. حبينا نعمل منه منظر كده. ان شاء الله تقولنا الرأي بتاعكم في التعليقات، واهم شيء اللايك. طبعا معنا خرطوم زي كده هنوصله من النافورة تحت كده، ونوصله هنا للطائر بحيث الطائر ينزل مية من هنا يديك المنظر الجمالي، ينزل مية كده لتحت. طبعا متنسوش ان شاء الله الفيديو القادم هيكون اجمل بحيث يكون الشغل كله كامل وخالص، لانه يحتاج وقت طبعا حتى لا يطول عليكم الشرح، ولسه نحط له نور
لمبات ليد كده بحيث تدي منظر جمالي، وندي لون هنا تحت في الاسمنت ان شاء الله. طبعا حبايبنا ده لسه مش الشغل النهائي، مش الاخير. الفيديو القادم ان شاء الله يكون احلى. تابعوا زي ما قلت لكم عشان لسه نوصل له نور ونظبطه. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنسوش عمل لايك، اعجاب، تعليق. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.